نشوفوا هذه المعادله الداليه من الكونكور ديال الانسان ديال 2016. بغينا نلقاو كي 8 مجموع الدوال من ار ل القابل للاشتقاق واللي كتحقق لنا هذا الشيء. لكل اكس و y من ار اف ديال اكس زائد y تساوي اف ديال اكس مضروب في اف ديال y. اول حاجه نديروها هي نجربوا شي داله سهله. مثلا اف ديال اكس تساوي صفر، راه هذه غيفابل وصفر ديما تساوي صفر مضروب في صفر، يعني اف تساوي صفر داله كتنتمي لديك المجموعه اللي كنقلبوا عليها كي 8. اف تساوي صفر حيدناها علينا، دابا اي حل غنقلبوا عليه غيكون داله اف تدخل في صفر، بمعنى غيكون ديما تما واحد سي ابارتيان ا بحيث ان اف ديال سي كتخالف صفر. نرجعوا للمعادله اللي تعطات لينا، اف ديال اكس زائد y تساوي اف ديال اكس مضروب في اف ديال y. نعوضوا اكس بالسي و y بزيرو غتعطينا اف ديال سي زائد صفر تساوي اف ديال سي مضروب في اف ديال صفر، واللي كتكافئ اف ديال سي تساوي اف ديال سي مضروب في اف ديال صفر. اف ديال سي كنا قلنا انها كتخالف صفر، يعني عندنا الحق نختزلوا بها. غنلقاو بلي اف ديال صفر تساوي واحد. نحطوا اش واحد العدد كينتمي لار. التعريف الاول اللي قريناه ديال الاشتقاق ديال شي داله هو اف بريم ديال اكس تساوي الليميت منين اش تيمشي لزيرو ديال اف دو اكس زائد اش ناقص اف دو اكس على اش. اف ديال اكس زائد اش تساوي اف ديال اكس مضروب في اف ديال اش على حساب المعادله اللي تعطات لينا. نعملوا باف دو اكس غتعطينا هادشي. اف دو اكس مستقله على اش، يعني عندنا الحق نخرجوها برا ديال الليميت وغنحصلوا على هادشي. واحد ما هي الا اف ديال زيرو. هذه انا الزوار نكتبوا على هذا الشكل، ودابا خصها تفكركم بشي حاجه. هذه هي اف بريم ديال زيرو، عدد كينتمي لار ومن باب التبسيط نسميوه الفا. دابا لقينا ان اف بريم ديال اكس تساوي واحد العدد الفا مضروب اف دو اكس. ومره اخرى هذا الشيء خصو يفكركم بشي حاجه. هذه معادله تفاضليه من الدرجه الاولى، الحل ديالها كيتكتب على هذا الشكل. اف ديال اكس تساوي لوندا مضروب في الاكسبو ديال الفا اكس، بحيث ان لوندا واحد العدد من ار. نعوضوا اكس بزيرو غتعطينا اف ديال صفر تساوي لوندا مضروب في الاكسبو ديال زيرو واللي كتساوي لوندا. وهنا كنا لقينا ان اف ديال صفر تساوي واحد، هادشي كيعني ان لوندا تساوي واحد. وغنبقاو مع اف دو اكس تساوي ليكسبو ديال الفا اكس افيك الفا واحد العدد من ار. وهنا كي 8 مجموع الدوال اللي كنقلبوا عليه يكون هو كي 8 كتساوي كاع الدوال اف اللي كتدينا من ار ل بحيث ان اف منعدمه، او لا اف كتدينا من اكس ليكسبو ديال الفا اكس بحيث ان الفا واحد العدد من ار.